غادرت غالبية النخب البلاد التي تركت فريسة للفوضى والدمار والنهب والجوع والمرض والاقتتال. ويخشى أن من سيصمد حتى النهاية لن يجد سوى جثة بلد هامدة ليعلق عليها راية النصر. من ياتو ناحية؟ من ياتو ناحية؟ نواحي ودارة فقرية ونواحي حراقة دغرية، ناس انحنت فاقدة الدرب ضهبانة مسلوب حيلة، وناس استوت أقامت صراط الاحتدال، قابضة الجمر رابطة الحجر متلحفة توب الصبر كانت العوج بسيلة، وغربال الدروب شواف زي كرامات الدعاء في حضرة الروضة الشريفة، دروب الخيل صارمات جاهر عجاج نزيفة، عيون الحق حراقات تقد عين الرهيفة. إلا الوجع قانص غراب مترقبا غام الغجر، رقص النياشين الغزر، عزف المغنين الضجر، مليانة أنغام الضياع، والزول فتر الزول كمل حيران يفتش للنفاج، اتفضحت طرق الضباب وتاه الوطن في عشم حضن المنارات السراب، وبقيت أنا وانتي والكمد المشاع. الليل دمع عرض القمر عريان علا، وكل المطامير الضباع اتوحطن قلب الصراع. من ياتو ناحية ما الشوف طشاش، الضو ملفح باليباب والموج خزل شرف الشراع، اتمايعا سفن الضياع وغرقا بنات الحوت عزوها صير الارتزاق، غرقا بنات الحوت عزوها صير الارتزاق. كتم الورى النفس الطمي نقصا تماسيحنا العظام، وفينا انكسر حتى شموخ الانهزام، فينا انكسر حتى شموخ الانهزام. النيل طمح جثمان استوطن السوس البقاع، وزادا فقر خيش المراكبية التعاب. شفت الولد من غير بلد تايه نبض حاير وريد، تغشاه رعشات احتضار مطمور وجع محن حدود الاحتمال. شفت البنية زبلا عوينات الشقية، شاخا بسيمات الندية، مقهورة في جب انهزامات رزال تقطع نفس عرض الرجال. شفت البلد مخزون مواثيق الرجوع، مسروق مسربل بالخنوع. شفت الجرح هما فضح هامش حدود الالتئام، شفت الشرف دم انكشح عرانا قدامنا وأقام. شفت الرتب في سوق عكاظ من غير خجل رافعاه كاسك يا بلد، وبكل سفاهة وفقر احترام زلوا الوطن في مواخير النخاسات القدام. شفت الخمج عنوان كرافات الأفندية الرمم بين المطارات والعمارات والسفارات العجم، شايلينه اسمك يا وطن مادينها كور السجم، زادوه بلطين عجم. فمن ياتو ناحية قول يا ولد، جنسك شنو؟ حزبك منو؟ لونك شنو؟ ديشك منو؟ دمك شنو؟ منصوبة فينا محاكم، منصوبة فينا محاكم، ما هم أولياءنا الأوصياء. انت الهناك وانت الهنا، ورينا دينك وربك منو، وانتو التمام وديك الوهم. تمسك هناك يا ويح هذا المرتزق، ما تجيب واحد. تتلم هنا يا سافك الدم الأشر، تقعد براك يا كالحياد العاق المنهزم. من غير خجل، من غير خجل مصروا البلد. والشي الغريب، الشيء العجيب، الكل بدافع عن عرض، والكل مكهرب بالحرب، والكل بينادي يا وطن حار الجوافة، حار الجوافة. هل يا ترى أحبطنا سكان السماء؟ قالوا له سيفسدوها ويسفكوا فيها دماء الأبرياء، فيا خجل دموع الأنبياء. من ياتو ناحية، من ياتو ناحية يا محمد الوطن التمام؟ هل يا ترى من بين فيهم من فهم حجم السؤال؟ لو كنا فاهمين العهود، لو فينا حن حبة جمال، ما كان ده حال، ما كان محال نتلم نقعد في الأرض، نسترحم الطين والعرض، نسترنا في بحر الضلال، نبني الوطن للجاي من أطفال صغار، نسقيهم الفهم الحلال. إلا خلاص خشينا في تيه الظلال ورسبنا عند الامتحان. آسفين كثيرا يا ولد، عذرا كمانك يا صبية، متأخرين باكر نصل. قالوا الدرس يا تاخدوا بشهد الفهم يا تاكلوا علقم جمر مر. قالوا الدرس يا تاخدوا بشهد الفهم يا تاكلوا علقم جمر مر. باكر نصل متسربلين دم الأخو، متوسدين وجع الندم. باكر نصل ما فينا حيل غير العشم، إنه الصغار حيين صافين قلوب سمحين، وأهم شي فاهمين، لا مسخرة لا حرب لا سمسرة بالدين. يغنوها أقمار الضواحي شادين سواد الحب، يصححوا عوج السواهي، جاهرين غياهب الجب، ويبنوها من كل النواحي، يبنوها من كل النواحي.